حنا ما بغيناش نوصلوا للمواطن يبقى يدابز مع رجل الامن ورجل الامن يدابز مع مواطن، والحقد والكراهيه علاش؟ السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم محسن حجي واليوم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع. القناه ديالنا معروفه اننا كنشجعوا الشباب على مشاريع صغيره اولا باش ينوض يخدم ويدير شي حاجه في حياته ما يجلسش. هادشي وانا كنت كنقرا في واحد الخبر حتى كنتفاجأ باللي واحد جوج ديال الناس وقعوا في واحد المشكل اللي انا سميتهم مأمور ومقهور. مأمور هو واحد رجل من رجال القوات المساعده ضد واحد السيد اللي هو بادي واحد البروجي او لا اصلا كيدير داك البروجي اللي هو خضار. انا داك السيد خضار ما كنعرفوش، ما كنعرفش حتى البلاصه اللي وقعت فيها الكارثه او اللي وقع فيها داك المشكل، وما كنعرفش حتى داك الرجل ديال السلطه. احتراماتي ليه، هو مأمور. والسيد اللي كيبيع الخضره حتى هو السيد مقهور. الموضوع ديالنا هو هذا. بما اننا ديما كنحفزوا الناس ولا كنقنعوا الناس انهم ينوضوا يخدموا ويديروا شي حاجه، شي بيعه وشريه اولا شي بروجي ديالو، ما كنقولوش للناس لا خاص الدوله تعطينا ولا خاص المسؤولين يديروا لي. كنقولوا باللي خاص الانسان هو ينوض يخدم وهو ينوض يدير شي حاجه راسو. اليوم بغيت نصيفط واحد الرساله اولا واحد الميساج للناس المسؤولين وحتى للناس ديال السلطه وحتى للناس اللي كيبيعوا ويشريوا. حنا ماشي ضد السلطه، هذوك الناس كيديروا خدمتهم، وحنا ماشي ضد، بالعكس حنا مع الناس اللي كيبيعوا ويشريوا، احسن من هذوك الناس اللي كيخرجوا يجريسيو ويشفروا وما نعرف شنو كيديروا. قريت في الخبر، انا نحطو لكم كيف ما كتشوفوا فيه دابا، واحد السيد كيبيع الخضره، رجال ديال القوات المساعده دايرين واحد الحمله، خرجوا مشاو عند هذاك السيد، ربما انه حط في شي بلاصه اللي ما خصوش يحط فيها او لا داكشي اللي داير اصلا غير قانوني. المهم هذاك السيد كيدير الخضره، وحنا في عز الازمه، حنا في وقت ديال كورونا، الخدمه ما كايناش، الناس مقهوره واكله العصا ديال بصح. هادشي اللي كيبقى فيا ياك. وهذاك رجل القوات المساعده حتى هو ما عليه والو، جا عند هذاك السيد قال ليه بلي خصك تحيد من هاد البلاصه. هذاك السيد ما عرفش كيفاش كان رد الفعل ديالو، واش ما عجبوش الحال، واش الرجل ديال السلطه هو اللي استفزو الاول، واش هذاك السيد هو عصبي ناض تهجم عليه بالسلاح الابيض. وهذا غير مقبول نهائيا، وكيف ما كان المشكل ما غاديش نقبلوه وما غاديش نشجعوه للعنف. حنا واجب علينا نحترموا السلطه، والسلطه واجب عليها تحترم المواطن. غير هو الميساج اللي بغيت نوصل هو ان الناس، حنا كنقولوا للناس نوضوا خدموا ديروا شي حاجه، نوضوا تحركوا، ما تشفروش، ما تكريسيوش، ما تبلاوش، ما تبقاش كتسنى امك تعطيك، ما تسناش اختك تعطيك، ما تسناش عائلتك تصرف عليك. نوض انت دير شي حاجه، بدا بروجي ب 300 درهم، 200 درهم، 500 درهم، ودير شي حاجه. نوض دير طبله، دير فراشه، خدم على راسك. ولكن باش نجي ونشوف واحد السيد دار واحد المشروع وخدم مسكين، رمضان تقهر، كورونا، ما كاينش الخدمه، ما غيقبلوا حتى واحد يخدم عنده، ما غيلقاش الخدمه. شنو بغيتيه يدير؟ شنو بغيتيه يدير هذا السيد هذا؟ شنو يمشي يشفر يجريسي؟ شكون اللي قال هذاك السيد مشى تسلف باش دار هذيك الطبله ديال الخضره؟ كيجي رجل السلطه اللي هو ما عليه والو، كيف ما كنقول حتى هو مأمور. حنا كنصيفطوا رساله للناس اللي مسؤوله، الناس اللي مسؤوله في هذا الوقت بالذات، الله يجازيكم بخير، تكيسوا، تفهموا الشعب، تفهموا الناس اللي ما عندهمش غير بشويه. خليو سيدي غير في هذا الوقت هذا طالع فوق التروطوار كيبيع ويشري ميك خليه، ولا سير هضر معاه بواحد الاسلوب اللي هو مزيان، اللي يقدر يتقبلو، لان الناس راه واصله فيها العظم، الناس راه ما لقات ما تاكل، الناس راه ما عندها ما تاكل. بلاتي الرجعوا سديتو مع الثمانية، هذا قانون وكنا واجب علينا نحترموه، انه خرج في الدوله ديالنا وانهم قالوا لنا خصنا نحترموا التدابير الصحيه واننا خصنا ندخلوا مع الثمانية ونديروا الحجر مع الثمانية. واخا لقاو يسدوا، بزاف ديال الناس سدوا ما خدامينش ياك. انا كنعرف الناس خدام في قهوه سرباي، ملي سداتي ليه القهوه ما لقى ما يدير، ناض دير كروسه، دار طبله ديال الديسير، كاين منهم اللي دار الخضره باش يوكل ولادو، باش يوكل وليداتو، دار طبله، ناض كيبيع ويشري. غتجي انت غتقول ليه حيد ديك الطبله، ما تبيعش وتشري، ولا ما تحطش في المارشي، ولا ما تحطش في الشارع. شنو بغيتيه يدير؟ تفرقع كيتسنى الدعم، كتقولوا باللي كاين الدعم، هاد الدعم هذا باقي ما خرجش. واش هاد السيد هذا يبقى يميت بالجوع؟ يبقى صايم هو رمضان بالليل وبالنهار حتى يجي الدعم وعاد يخرج يتقضى؟ فين هو هاد الدعم هذا لهاد الناس؟
فينا هو هاد الدعم اللي كتقولوا انه راه كاين هاد الناس هادو منين بغيتيهم يجيبوا فلوس ما ياكلوا. منين غيجيب فلوس؟ شحال باش خدام؟ واش غيجمع ولا غياكل ولا غيصرف ولا غيخلص الكرا ولا غيخلص الماء والضوء؟ شنو غيدير؟ اليوم بغيت هاد الميساج يوصل، الله يسهل عليكم، بغيت هاد الميساج يوصل. حنا ماشي ضد الدوله، حنا مع الدوله، حنا مور مليكنا وداكشي اللي داروه حنا معاهم فيه، واخا اننا مضرورين. ولكن باش هذاك السيد خضار تجي وتقول لي حيد من تما، هنا وقع واحد المشكل، واحد الكارثه وقعات، ديال ان هذاك السيد ما تقبلش الهضره، ناض ضرب هذاك الرجل السلطه. ها هي وقعت. هذاك السيد مسكين غيمشي للحبس، وهذاك رجل السلطه عنده عائلته عنده ولادو، سواء كانت الضربه خفيفه او لا كانت الضربه خطيره، راه عنده عائلته غيتخلعوا عليه، عنده وليداتو غيخافوا عليه. حنا راه مع داك الرجل ديال السلطه، ما نبغيوش يتضرب، ما نبغيوش يتاذى، نبغيوه يتحترم. وحتى هذاك المواطن المقهور حتى هو مسكين خاصو حتى هو يديروا معاه شي حل على الاقل. حنا ماشي حنا رجل، هذاك الرجل ديال القوات المساعده راه ما عليه والو، هذاك غير عبد مامور كيطبق الاوامر اللي كتعطاه غير هو. كاينين شي وحدين الله يهديهم كيهضروا معاك بواحد الطريقه اللي كتستفز وكتخلي الطرف الاخر حتى هو يدير. ولكن حنا ضد العنف، ضد هذاك يضرب رجل السلطه، ضده. حنا اللي كنطالبوه هو ان خصوصا في هذا الوقت د رمضان خليو الناس ترزق الله، خليو الناس تبيع وتشري، خليو الناس تحط الطبله ديالها ميكو. لان الناس راه انا كنعرف ناس، راني في حي شعبي وكنعرف بزاف ديال الحوايج. راه ناس كانوا كاريين كراج، كان كاري كراج وخدام، وملي جات هاد الازمه كورونا طلق الكراج لان ما لقى باش يخلص الكرا، ما لقاش باش يخلص الكرا، وطلق الكراج الموالي لان تجمعات عليه فلوس ديال الكرا بزاف، وهز السلعه ديالو حطها في الفراشه، حطها في الطبله كيبيع ويشري. شنو بغيتيه يدير؟ من هنا كنطالبوكم الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين، تخليو الناس تبيع وتشري، خليو الناس. قلتوا لهم سدوا راهم سدوا، راه ديك السربيه قلتي لي سد راه سد، وملي سد ما لقى ما ياكل راه مشى تقدا خضره ولا تقدا ديسير باش يعاود فيه البيع، باش يروج، باش يخدم، باش ياكل، باش يلقى ما ياكل، ما يلقى ما يوكل وليداتو، يلقى باش يخلص الكرا، يلقى باش يخلص الماء والضوء. خلي السيد كيبيع ويشري، خلي ياك ما كيديرش المشاكل، ما كيسرقش، ما كيبيعش الحشيش، ما كيشفرش، ما كيخرجش يضرب عباد الله في الشارع، ما كيكريسيش، كيبيع ويشري على راسو. وفي هذا الوقت بالذات حنا كنهضروا غير في هذا الوقت، في هذا الوقت بالذات خليو الناس تبيع وتشري، خليو الناس تخدم، خليو الناس ترزق الله، لان الناس راه واكله العصا. حنا راه كنقولوا للناس ديما نوضوا تخدموا، ما تشفروش، ما تكريسيش، ما ترضاش تعاود تعطيك امك، ما ترضاش يعطيك باك. بالعكس نوض خدم على راسك، نوض دير شي حاجه لراسك. عندك 500 درهم دير طبله عمرها، عندك 300 درهم دير طبله. نحطوا يعني كنحاولوا نحفزوا الشباب باش يخدموا، كنعطيوكم افكار باش يخدموا. ولكن باش نقول لك، باش نحفز واحد ينوض يدير طبله، راه كيجيو كيهضروا معايا الناس تيقولوا لي، كتقول لي دير طبله، الا درت الطبله ما غيخلينيش المخزن نحط، ما غيخلينيش بوليس نحط، ما غيخليونيش الامن نحط. شنو ما احسن يدير طبله ويمشي يبيع ويشري على راسو، او لا يخرج يجريسي ويشفر. الدوله الا ما قدراتش تخدم الشعب راه تيقلب على راسو، يخدم على راسو. وتحبسوا الشركات حابسين عباد الله، ناض دار طبله تحبسوا الدوله، شنو غادي يدير؟ يشفر. يعني كتقول ليه سير سرق، الا بغيتي تاكل سير سرق. ملي غيمشي يسرق غتلقى منين تشدو، غتمشيو غتديه وتقدمو ويمشي للحبس، ويخلي وليداتو ويخلي والديه ويخلي عائلته. وهذا الشيء اللي ما بغيناش. بالعكس بغينا الدراري الشباب ديالنا ينوض يخدم على راسو، وبغينا الدوله ديالنا تتعاون معنا وحنا نتعاونوا معها. هادشي اللي طالبين، ما طالبين حتى شي حاجه. كنتمنى من هذا الفيديو يتبارطاجا ويوصل، وكنتمنى من الله ان ما يتعاودش يتكرر بحال هذا الشيء هذا، وما يتعاودش يتكرر بحال هذه المشاكل هادو، خصوصا في هذه الازمه هذه. كيف ما كنقولوا للناس نوضوا تخدموا على راسكم، نوضوا ديروا بروجي، نوضوا تعاونوا، نوضوا. حنا راه واكلين مع الناس اللي معانا، راه ما تيعطينا حتى شي واحد شي حاجه. باش نكون واضح، راه الشعب راه معاونا مع بعضياتو. هذا راه كتبيع البغرير المول الحانوت، هذوك الفلوس باش كتبيع البغرير المول الحانوت كتمشي عاود ترجع عنده كتاخذ باكيه ديالها تاعي. هذا كيبيع الخبز، كيجي الخضار كياخذ من عند هذا الخبز، كيجي داك الخباز كيمشي ياخذ من عند الخضره. راه هذوك الفلوس اللي كيبيع بهم كيشري ما ياكل، صافي راه كاع عايشين. راه هادشي باش عايشين الناس،
باش راه ما تيخبيوش، راه ما عندهمش العاقه تتجمع في البنكه، راه ما عندهمش فلوس مخبيه، راه الناس كتبيع من هنا وكتشري من هنا وتاكل صافي. هادشي باش عايشين. ولكن خصكم نتوما تساعدوا مع الناس، تفهموه. حنا ما بغيناش نوصلوا للمواطن يبقى يدابز مع رجل الامن ورجل الامن يدابز مع مواطن، والحقد والكراهيه. علاش؟ بالعكس حنا بغينا يكون واحد الحب بين المواطن والامن، يكون واحد الاحترام وواحد التقدير. غلط حاسبني، غلطت حاسبني، ولكن كندير طبله كنبيع ونشري في هاد الازمه اللي ما كايناش الخدمه، ما كاينش بنادم ما لقى ما ياكل، بهاد العربيه كنقول لكم بنادم ما لقى ما ياكل. الناس جالسه، مراه خدامه كتغسل المواعن في القهاوي، دابا القهوه سدات، شنو غتاكل هاد البنت ولا هاد السيده؟ شنو غتاكل؟ السرباي كيسربي ولا بنت كتسربي حبسات، قهوه سدات، شنو رمضان دابا حنا فيه سيمان، شنو فكرتوا شنو كياكلوا هاد الناس؟ واش لقاو ما يصرفوا هاد الناس راه ناضو حتى هما كيخدموا. راه كاينه مسكينه تدير المسمن كتخرج وتبيعو، راه كاينه دارت الخضره كتخرج تبيعها، كاين الراجل اللي يدير الديسير ودير الخضره حتى هو كيخرج يبيع، كاين اللي يجيب الليمون عصير كيخرج يبيعو. تساعدوا معاهم، خليهم يترزقوا. والله هذا هو الطلب ديالي. كنتمنى من الله تكونوا فهمتوا الميساج، كنتمنى من الله تكونوا فهمتوا، حيت هادشي بصح كنت غنحط فيديو اخر على واحد البروجي نقربوا لكم اكثر ونعرفكم به، ونقترح عليكم فكره ديال انكم تنوضوا ديروا مشروع. حتى كنتفاجئ بهذا الخبر هذا، قريته ما عجبنيش، ضرني في خاطري، قلت ندير عليه فيديو نبارطاجيه معكم. كنتمنى من الله تبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، حتى يوصل لهاد الناس هادو اللي مسؤولين حتى هما باش يحسوا بهاد الناس اللي متضررين. كنتمنى من الله داك السيد اللي وقع ليه المشكل انا ما كنعرفوش، كنتمنى من الله انه يتخذ في واحد الظروف، يعني يتخذ القضيه ديالو في واحد الظروف اللي انه يتساعدوا معاه ويخفوا عليه العقوبه، لان هادشي ما غاديش نقبلوه من حتى شي واحد، ما نقبلو حتى شي واحد يضرب رجل الامن ولا رجل الامن يضرب مواطن. كنتمناو الشفاء العاجل داك الرجل ديال القوات المساعده، حتى هو الله يشافيه ويخلي لوليداته ويخرج وليداته بخير وعلى خير، حتى هو كيبقى ولد الشعب. حنا راه ساكنين في حي شعبي، وساكنين حدانا مخزنيه، وساكنين حدانا عسكر، وساكنين حدانا بوليس، وفي نفس الدار تيسكنوا معنا. يعني حتى هما راه ولاد الشعب، حتى هما منا. راه ما يمكنش انت اللي كتفرج فيها يكون عندك خالك ولا عمك ولا ولد خالتك ولا ولد عمتك في الامن. يعني حتى هما راه منا، من دمنا، معانا، الناس حتى هما ديال الشعب. حنا كنهضروا على الناس اللي فوق منهم، الناس اللي مسؤولين، هما يعطيهم تعليمات انهم يتساعدوا مع الناس، ما يعطيهمش دوك التعليمات ديال انه خصو هذاك يحيد، خاص هذاك يتحيد من تما، خصو يتحيد من تما. راه هاد الظروف هادو راه كتحكم على الانسان انه يتساعد مع بعضياته. هادشي اللي كاين. هاد الظروف هادو بالضبط ديال كورونا كتحتم على الناس انها تصبر، انها كيف ما الشعب صابر، كيف ما الشعب سد عليه بابو، كيف ما الشعب كيتقاتل وكيعاني في صمت، حتى نتوما صبروا معانا، حتى نتوما تساعدوا معانا، حتى نتوما خليو الناس تبيع وتشري، حتى نتوما قدروا المواطن، قدروا داك المسكين اللي ما لقى ما ياكل. الله يجازيكم. هذا هو الميساج ديالي. كان معكم محسن حجاوي، ان شاء الله.